قال لي ايه عايز تبقى مصوراتي؟ قلت له هو مش بالمعنى اللفظي زي ما انت بتقوله. قال لي بص انت عموما لو بقيت مصورات انا هتبرى منك خلاص، انا كده ما عنديش ولاد وبدخل بقى في قصه اللي هو ايه هسيب لكم البيت ومحدش يعرف لي طريق والحاجات اللي هي ايه الام والاب بيقولوها. فقلت لهم تمام وبتاع، وانا خلاص ممكن اشوف بقى كارير تاني وبتاع اشتغل فيه. ففجاه يعني يشاء القدر ان انا واحد صاحبي كلمني ان هو عايز يصور خطوبته، وانا كنت لسه مشتري كاميرا جديده، ده كان اول حاجه ان انا اعملها. فكنت بتفرج بقى على ريفرنس زمان ان انا ايه شوف ازاي بيصوروا اوت دور وبتاع وكاميرا ولينس وتجيب ريفلكتور تصور وتعمل واكسترنال لايت وحاجات كده. فجيت بقى ايه رحت نازل من ورا اهلي صورت الفوت سيشن ده. فالمهم روحت رفعته على الفيسبوك، وقتها كانت سنه 2009. فلقيت ضجه كبيره قوي وناس عماله بتبعت لي ايه ده ومش ايه ده وازاي صورت ده وعملت ده ازاي وبتصوروه ازاي ومش عارف ايه والكلام ده كله. ومن هنا بقى ايه فضلت انزل شغل فتره من ورا اهلي، اللي هو مثلا حد يقول لي عايز اصورك، اقول له طيب تمام بالليل تمام اوكي زي الفل هقابلك بكره الساعه 6 في اللوكيشن، اقفل بسرعه. لقيتك بتقرب اه حاجه ده اقفل بتقرب بسرعه. اقفل بسرعه دلوقتي انا هقابلك بكره في اللوكيشن.